السلام عليكم اخوان اخوات، مرحبا بكم معنا اخوان. حنا كنتواجدوا هنا في النواحي تاع ولاد سعيد. عندنا اخوان 8 الحواله تبارك الله ما شاء الله، معروضين للبيع عند الصديق ديالنا احمد. خيرات تبارك الله ما شاء الله. كل مسنان الحليب اخويا احمد، تبارك. غتشدهم ياك؟ يلا سير سير، نبداو بالواحد بالواحد ونبينوا للمشاهدين ونفروا المسنينات. سير شد، ها مسدود. تبارك الله كما كتشوفوا اخوان. ما داك عليك. هاي باقي ما عنده حس كسران كاع. تبارك الله، سنان بيضين. هاي شنو دين تبارك الله. مازال يجبد اخويا احمد. تبارك الله. سلعه اصيلة هذا ما ذاك. والله يجيب لهم شي دار كبيرة اخويا احمد اللي يديهم يتسلاو فيه. ليه ليه عندك يطلع. لا ما يخاف شير صار شي سوى بقى سنة فيه. تبارك الله. عقل عليهم دي شديتني، عقل عليها. صح. ليه صحيح. تبارك الله. مازال. مازال. باقي اخوان. سير اخويا احمد، لا نشوفوا الاخرين. تبارك الله. فرصة. هار السنان اخويا احمد. اخويا السنان. سنين الحليب. شوف شحال ما تبارك الله. تبارك الله. اللهم بارك يا اخوان. ما انتم المواصفات تبارك الله مليح. سير اخويا احمد، طلق شد لينا واحد اخر. سير. هي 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 هي. هذا كيبان لي غيكون تنك. مازال. ماشي. باقي قريب يبدل هذا. باقي. ياك؟ والله الا باقي. ثاني باقي ثاني. تبارك الله تبارك الله ما شاء الله. سهل. عطينا هذا ودوزنا شي 4. هوبلا خيرات تبارك الله ما شاء الله. ليه؟ مازال تا وزن. تبارك الله. وصفات يا اخوان. تبارك الله ما شاء الله. سير طلق اخويا احمد. هوبلا سير شدو. تبارك الله ما شاء الله، سير. سنان الحليب. هنا المشاهدين، تبارك الله. اي واحد اخويا. واحد. يلا شدوا لينا، بينوه. روح بينو المشاهدين واحد واحد. تحياتي للناس اللي تبعينا داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، مرحبا الف مرحبا اخوان. تصويره بتاريخ اليوم اللي هو 26/11/2023. الله يدير خير والله يسهل على الجميع. هذا مازال. كامل كامل سمير. دابا خويا احمد، بالنسبة للبيع، اللي بغى واحد مرحبا، واللي بغى يدخل عليه. اللي بغى كاملين، الدنيا هانيه، مرحبا اخويا. سي حرك، عاود حرك. هاي نجيو عليك مزيان عندنا. تبارك الله. نخليو لكم يا اخوان الرقم ديال احمد هنايا في الفيديو، نخليو لكم ان شاء الله في العنوان تاع الفيديو. اللي بغى شي حاجة غيتواصل معاه. بالنسبة للثمن يا اخوان مازال ما عاطينوش، هو هما كسيبه ديالهم شحال من رمضان. قلتي يا خويا احمد من اللي فات رمضان جاهم غير صغار. تحياتي للجاليه المغربية والمغاربة من طنجه للقويره. واحد واحد. تحية خويا عبد الكريم. الناس اللي مولفين بالمليح هما اللي غادي يتصلوا باحمد وغيتقداو عليه التسليعه ان شاء الله. الرقم اخويا احمد قلت لي 07 21 21 20 20 66 66 04 04. واتساب وكل شيء. واتساب. واتساب مكالمة اخوان، اللي بغى شي حاجة غيتصل باحمد. ها هي السليعه كما كتشوفوا. فين اوريني احمد اللي عاجب خويا عبد الكريم. غنى نشوفوا كل واحد واش هذا علاش مازال غيجبد. هذا مازال ان شاء الله غادي يجبد. كلهم جبد. تبارك الله. خويا عبد الكريم فين هو اللي عجبك انت؟ كلهم مزيانين تبارك الله. تبارك الله تبارك الله. كما قلت لكم يا اخوان، التصوير بتاريخ اليوم 26/11 اليوم الحد 2023. الله يرحمنا يا اخوان بالشا، الوقت واقفة على الشا. وكنحييو كاع الكسابه اللي كيتهلاو في الفهيمات ديالهم، واللي ما عندوش مسكين الله يوجد ليه هادشي اللي غادي نقولو. يلا تحياتي لكم كبيرة يا اخوان هنا في ولاد سعيد. الله يدير خير، الله يسهل على الجميع. خليونا ال like، بارطاجيو الفيديو. اللي بغى شي حاجة راه غادي يعيط يتفاهم معايا، يقول شو الا كان عطاوه راه غيقول لك راه عطاوني، مازال ما عطاوش راه يقول لك مازال ما عطاوش. هادشي اللي كاين. تبارك الله عليكم يا اخوان، الله يحفظكم، نهاركم مبروك. تنديروا لهم، تناخذوا لهم التصايورات بعدا، ايوا ديك الساعة نرجعوهم بلاصة. سير جي، هذا راه كاين هنا. اللهم بارك وزد في ذلك يا اخوان. اذا تحياتي لكم، تبارك الله عليكم، الله يدير خير. اخوان كاين هاد الفحال تا هو مطبوع النمرة 1 يا اخوان. تبارك الله. شنو مليح هضرة تقوم من نجيت. كان عندي نجيت راه كاع باش نبقى. نجيت خاصني يقابلهم اخويا احمد. وي شتي اللي يسمع شد معاه صحيح، شد معاه صحيح. شي زدات اليوم. نقصنا تاع الحليب مازال. باقي كاع مليح. خلي المشاهدين يشوفوها. ها هي دابا عاد بانت. شت. زداسي زداسي. ها هي باينة واضحة. ها هي انوك الاحمر صافي راه زداسي. زيد عطيني الواحد باش نولي الواحد. ها هو. دابا ندير النجمة الواحد هنايا. ها يا خويا احمد. ها الواحد هو. ها هو شي. هو هذا. واحد. نجمه واحد. عندك اخويا عبد الكريم غيطلقوا. ها تدخل تما، دخل تما سي عبد الكريم. سير ما كاين. لا لا لا، حيد ما, سي ما محمد. تيقش، ما تيقش. يلا سير. عادي، راه ما ينطح ما حتى شي حاجه واحد. عنده غينقزها. ما يوقع لي والو، ما يوقع لي والو، ما يوقع لي حتى شي حاجه. حل يدخل. حل عليه هاد المرة يا احمد، حل عليه. سمعت، واخا ما بيناش مزيان ولكن حل عليه. تبارك الله، شتي كانت نقيزه يا اخوان، ما كيضرب ما والو. قال لك أنا. عاد راه زيد. حتى هو ما عاطينك فيه والو اخويا احمد. لا مازال اخويا والو. hop là، ما عمرك دخلتيه السوق؟ لا والو، ما عمرو. حي. لا، ما عمرو مشى. اللهم يسر. النمرة راه خليناها في الفيديو يا اخوان، الله يسخر.